الشخير. في عمليات الشخير يكون هناك سقوط في سقف الحلق، وبعكس العمليات السابقة التي كان يقوم بقطع جزء كبير من الحلق، مما يؤدي إلى حدوث مضاعفات وعدم تحسن الحالة. الآن نقوم بالعمليات البسيطة والتي تؤدي إلى نفع كبير عن طريق أخذ عضلة من سقف الحلق ووضعها مكان عضلة أخرى تقوم بفتح فتح مجرى الهواء بطريقة أفضل.